رشقوق عندنا وانتم تخيطون. حجي يلي حكيكم حلو بالديوان والله ودوم اظل موزون. امس البين طقنا والقلب ظل حزنان، دفنا ورجعنا وبن دخان صار بالتربان. يا ولد الاصالة الثابتة من زمان، يا ولد الاصالة الثابتة من زمان، بثناياكم الهليكي يشبع الجوعان، بثناياكم الهليكي. وكل سراية نوح عليك شايل منك، كل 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 سراية نوح عليك شايل منك، سراية نوح عليك شايل منك. بعد عمك تسلم. اثار الماء ومحزن وحده راديته، سيف بن دخان على الفارق عمامه وصار بين قبور، كذب من قال ديوانه صبح مهجور، رجال الحد صدقني كلف ماضيها، امر الارض النجف شوفوا قبورهم بسطين غاطيها، يا هو اللي يجيها ويا هو اللي يمتحن بيها، الاخو صعب الاخو يا هل يفسر الاخو، علي بن بدن الاخو صعب الاخو يا هل يفسر الاخو، الاخو قهوة بين اخوته القهوة مرهج قد حلو، الاخو يستاحل ثجيل الترد بي جمع العدو، يا بر بن عاتي يا طوفان البحر، يا طوفان البحر يا المايك الضك حد، يا ابن عرج الاصيل من ابو السابع جد، فزعه تصير للينخاك يا ابن الطومره وبالحد، لوى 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 البصرة حكت والعاصمه ارتجت، ابن سراي على اللي مرضي الحكام والله ومنها هم رجفت. ابو حاتم الكبار تسوق والعمك وخالك، وموجود البخت موجود بعقاله، ما هوس ومجد بيك مو شي واقف قبال. ابن دخان من بغداد جينا نشارك الطيبين، شفنا احنا الوقت يختار بالزينين، طقنا بخبر عموهم الدمع العين، طقنا الخبر عمي، صوتك صوتك صوتك، وهم الدمع العين يا قوافل هوسه طلعي، واكتب اكتب يا قلم، طاح ركن من العشيرة هذا معروف وعلم، يا قوافل هوسه طلعي، عيد عيد عيد، ها اكتب اكتب يا قلم، طاح ركن من العشيرة علي هذا معروف وعلم، سيف شان بلسم للجروح وبيده يشاف الألم، شان هندهن ابن العم او يومك ما شفنا، هندهن ابن العم، هندهن ابن العم، ويومك ما شفنا، هندهن ابن العم، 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 يومك ما شفنا، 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 هندهن ابن العم. حيرة ابن العم يقضي الحيرة، ابن العم ابن العم يقضي الحيرة، ابن العم يقضي الحيرة، ابن العم. بعد عمك. علي بن بدني، علي بن بدني. يتوسون. علي بن بدن يقول زلق محبس منيد شذرته يا اخوي، وحشم بالعرب واختنق بي الصوت. زلق محبس منيد شذرته ياقوت. ابو حسين يقول زلق محبس منيد شذرته ياقوت، وحشم بالسلف واختنق بي الصوت. آيا حال خي الشال من الموت. الرجال معنونه ولها الحكم علق. ابن سراي تلقى الماء وملقى ومنه ما دل. مشكور سيد، مشكور مشكور. اكو بيهم يطب ديوان هو الحق لو ينباق من الحق. ابن دخان لكن انت الذهب المصفى سعرك 21 دوما يزيد ما يعتق. لكن انت الذهب المصفى سعرك 21 دوم يزيد ما يعتق. اهل بغداد يقولون البيت دخان اللي بالكوت وبكل مكان. جميع اللي ببغداد شكو هليك ببغداد. يقول ابن دخان انت مرمز للطيبات والنيبه، وانت موكم كل عايل يصيبه، يا المرتب حكيكم ومحلى ترتيب. جرح يلتم جرح وجروح تاذينه. صوتك صوتك بويا جريح. صوتك يلتم جرح وجروح تاذينه، يا ابن دخان وبعد نفسه ابو الاسود ما مبدلين. يا ابويا بعدنا بثوب الاسود ما مبدلينه، العيد جبل علينا ولا تجافينا. يا ابو جفوف اللي والعتبه ويرها ابو هادي وعلى خشوم الزلم يحكم ويرها عن اخويا جان الموت لاحبابي. يا عم وجرها ويرها وانا ظليت تايه بالدنيا. شحال شال ابن امه وذب تراب عليه. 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 ما نامت ابن العم، ما نامت ابن العم، ما نامت ابن العم، ما نامت. حي حي ما يجيب. وحق ما تقمط بول صيار لبن دخان نخلي دموعنا من دموم تجار، نتعنى ونجيك سحوب ما نصعد بسيف. وحق ما تقمط بول صياره لبن دخان نخلي دموعنا من دموم تجار، نتعنى ونجيك سحوب ما نصعد بسيارة. احنا سلاح لك لو مرت العيلة. رجع ليها، لا تفزع لا تفزع، رجع ليها. احنا سلاح لك لا مرت العيلة، ومن عدنا عدونا يصيح يا ستار وتخيله. من عدنا عدونا يصيح يا ستار يا ستار وتخيله، يردون جفانا ومن جفانا ويا جفانا ومن جفانا ويا. يردون ومثل يرد القصب والجسم، يردون من حشم ما اظنهم بعد، يردون شذب من ضيم كله يطيح بي. اذا صارت فراضة وانتصب ديوان، ابن دخان يحكمها بعدالة وبحكم برهان. يا دكتور يا جراح يا معدل حكي الديوان، عليك الهليكية والنو والقلب حزنان. ابو حسين انت من الشمس توقف ولي ظل، وتهمنا الما درى بحال، ونظل نجي كنا برجل. يلا بس. انت من الشمس توقف ولي ظل، وتهمنا الما درى بحال، ولي ظل نجي كنا فرجي، ردوا لابس ثياب اهل الحميد. العليا تريد اهلها وموش يا اهل شام. امن محمد الفيصل والبخت غيلان، يا ولد الاصالة الثابتة من زمان. فرق بين الاليف وبين حرف الواو، وفرق بين التحرقه وبين نص ستام. بكاظم وفرق بين اللي عرجن من يثور الماء. اذا شاجور ماكو شلون تبقى الثور، واذا نشفت القرمه بطل الناعور. ابو حسين اخيك دوم خله وياك، حطه للزمان يدور، شيله وياك عصه وبيه بعض اسباب، اذا ما فاد عصه يفيد للتنمية. شيله وياك عصه وبيه بعض اسباب، اذا ما فاد عصه يفيد للتنمية. صير ابن دخان، صير سلاح عندك من تريد سلاح، وذب حملك علي ولا تهم وارتاح. بعد الخوت وياك محمل موش مال صياح، مو كل الخرس تنعم لا تشتبه يا العادود، بيهن يسر بيهن خرز ما معدود، بيهن كهرب من امه اذا فاحت ريحته من العود. ابو حسين السبحة شلون تكمل اذا ما يحضر الشام؟ اللي يحكي معلق كل كم هو سوى هو ضيعنا، اللي يحكي معلق، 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 اللي يحكي معلق. ابو حسين اسد يا ابن الاسد يا ترهب من بعيد، احسنت. يا بيرغ عمامك يا هلال العيد، كل يوم وبعد يشهد لك التاريخ. هاي هوس عن عباس ابو فاضل ونمشي وراء فريق البصرة. بس عباس سيفه يزن يا زين، وانا من احكي يا خالد عدل، النسا ما تجيب مثله ولد، اتخسل تقول شبيهه ولد لي، قدر واغضب العباس وسيف المرجله سل، او قال انا البطل عباس ما متربع الذل، يا زينب وحق شارب على الكرار فن اللي يوصل جفن. يا عباس والله يا عباس سويت العليك درس لاجل الدين، قطعت الجفوف، تقول شلون بي يا زينب الكبرى، عفت عباس نايم وحده على الغبرة، تدق ايدي يا اخويا وبالقلب حسرة، تدق ايدي يا اخويا ويوم اشهد للعباس، ويوم اشهد للعباس، اشهد للعباس، اشهد للعباس، ويوم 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 اشهد للعباس، ويوم. اللهم صل على محمد وال محمد. حيو نوح عليه ليش الغرة، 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 نوح عليه ليش الغرة. يلا استريح بعد، يلا استريح والله. يمشي يمشي. اهلا وسهلا، هلا بك.